سعادة تمتد. سورة الناس هي سورة مكية، عدد آياتها 6، نزلت بعد سورة الفلق. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ أي أحتمي وأعتصم وأستجير. رب الناس أي خالقهم ورازقهم ومدبر أمرهم، وهو الله تعالى. ملك الناس أي سيدهم ومالكهم وحاكمهم، وهو الله تعالى. إله الناس أي المعبود بحق، فلا معبود سواه، وهو الله سبحانه وتعالى. الوسواس هو الشيطان، حيث يوسوس للناس بالشر دائما. الخناس أي الذي يختفي ويهرب عندما نذكر الله تعالى. الجنة أي الجن. في هذه السورة الكريمة